سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير على بركة الله. صلوا على النبي وسلموا تسليما. اليوم عندي كيكة une pièce montée، كيكة خطوبه، حنبارطاجيها معكم لعل وعسى تستفادوا ان شاء الله من هاد طريقه المونتاج، كيفاش نطلعوا pièce montée، كيفاش ال décoration et cetera. alors على بركة الله، خدمت الجينواز القطنيه. قلت لكم في les pièces montées نخدموا الجينواز القطنيه وليس الجينواز الاسفنجيه. شوفوا ثلاثه، خدمت سته، ذوق الفراوله وذوق ال vanille. رابط الوصفة تصيبوه في صندوق الوصف. la pièce هذه تاع الخطوبة البنات حنديرها un plateau الا ربع، يعني demi plateau مع نص بلاطو. ان شاء الله دوك تفهموا كيفاش. نبداو على بركة الله. عندي الموز، عندي الجوز، عندي الشربات، عندي شوكولا للطلي. البنات هذا demi plateau. شوفوا هذه l'emporte-pièce demi plateau، كي تكون متلاصقه هكا كبيرة كيما يعني اي مع اختها، انا قسمتها على اثنين تولي un plateau. انا حنواسي بلاطو ونص، ان شاء الله واضحة. نبداو على بركة الله. ندير الجينواز القطنيه هكذايا voilà في وسط ال cerceau. حنا نشربها البنات. شوفوا les fiançailles غدوه ان شاء الله الخطوبة، غدوه الجمعه. اليوم راهي الخميس، حنمونطيها الساعة راهي الوحده، خاطرش المكان تاع صاحب الطلبيه بعيد، يبا نديرها نبيتها في المجمد، على بها اني نحضر. voilà نشربها، ما نشربوهاش بزاف الجينواز القطنيه، ماشي كيما الجينواز الاسفنجيه. ندير البنات طبقه من هاد الكريمه هذه كاش طلعتها البنات. درت نعطيكم الكيله الصغيرة كامل، كاس غبرة الشانتي مع كاس الكريمة السائلة l'empreinte. voilà ليس اشهار. voilà طلعتهم وزدت شوية ماء بارد باش تجينا الكريمة شغل حاكمه روحها. نكمل tout le. voilà البنات هاد الكيكه حترفد بزاف هاد الكريمه، شوفوا الله يبارك، وراهي كمية اضعاف ثلاث خطرات راهي في الثلاجة. voilà نسوي السطح. voilà هكذا البنات نحط الكوبات بجانب، ندير les tranches تاع الموز. voilà شوفوا الكريمة كاني نحط الموز تقعد شاده روحها لانها بالكريمه السائلة وليس بالحليب. نزيد طبقه من القرمشه الجوز كما راكم تشوفوا. تقدروا ديروه الجوز هكذايا مع شوكولا للطلي ولا الطوفيه كراميل وديروا طبقه. انا de préférence شغل الجوز يجوز يكون في كل النواحي. voilà شوكولا للطلي ذوق البندق. voilà ذوبتها شوية وخليتها تبرد. شوفوا كاش راني ندير ال fourrage تاع هاد الكيكه البنات. كي نديروا هاد الخطوط ومن بعد كي نديروا طبقه اخرى، هاد الخطوط تاع الشوكولا ما يقعدوش هكذا، يندمجوا مع الكريمة مع المكسرات مع الفواكه. voilà وتولي طبقه هكذا البنات. درنا لتحت ذوق ال vanille، هنا حندير ذوق الفراوله الجينواز القطنيه. voilà نشربها نوعا ما، نغلق الطبقة. شوفوا جات سوا مع ال cerceau. نكمل tour le tour ونولي لكم. voilà اني مونطيت الكيكه وليسيتها البنات، مازال طبقه اخرى نديروها غدوه ان شاء الله بنفس الطريقة البنات. شوفوا هذه حندخلها للمجمد، نخليها واحد 3 سوايع، نحي ال cerceau، نعاود نزيد نمونطي نفسها البنات demi ربع بلاطو هكذا البنات، نفس الجينواز نفس الحشو نفس الاخر باش ومن بعد تيك نلصقهم. شوفوا البنات هاد. هاد الجينواز ذوق القطنيه، ذوق ال vanille والفراوله. حنديرها قلت لكم demi plateau وواحد اخر بنفس الطريقة ونفس نفس نفس و دوكا البنات حنشكل القلب اللي حنديرو فوق la pièce. voilà، شوفوا عندي قلب cerceau نحطو فوق porte-pièce، نشكل نرسم على حسابه، على حساب القلب. voilà نعين عينت القلب، نقطعو على حساب ال forme تاع القلب اللي حنواسيه في الكيكه. قطعت هاد العفسة هديه، ما قطعتهاش على حساب القلب، خلي قطعت شوية زيادة. قولوا علاش؟ لان الجينواز كي تتشرب تتنفخ. ان شاء الله واضحة. voilà نحط القلب، شوفوا جا خارج شوية هكذايا، نثبتو مليح. voilà نحكم الجينواز هديه، عندي les chutes، نشكل القلب ديالي. voilà طريقه جد سهلة. شوفوا حتى les chutes نقدروا نخدموا بها كيكة. شوفوا اني ندير الطبقة. voilà شوفوا القلب يتشكل وحده. voilà وكيكونوا هذوك هكذايا. شوفوا اني غلقت القلب كامل. القلب طبقه من الكريمة. صدقوني هذه الجينواز القطنيه ما تشربوهاش البنات، تقعد ولا اروع. كمية من ال fourrage ذوق الفراوله. voilà حبيت نغير الاذواق. voilà البنات نزيد طبقة أخرى من الجينواز. voilà ونعمر les côtés كذلك. voilà البنات شوفوا شفتوا ال fourrage شحال درت باش كي تقسموا la pièce تجي يعني يسيل هذاك ال fourrage. شوفوا اكدوا لي الجينواز الاسفنجيه كاش جاية، القطنيه عفوا، الجينواز كذلك. شوفوا القلب كاش جا. وندير طبقه من كريمة الشانتي مع كريمة السائلة. voilà ونبدا نغلق القلب الصغير واللي ملاح القلب. شوفوا البنات voilà كليسا facilement. نحي دائما الزوائد، اظن انه كفاية. voilà كذلك هذا القلب نحطه في المجمد. شوفوا القلب الصغير هكذايا نحطه فوق un plateau ولا ومباشرة الى المجمد. et voilà البنات بعد ما باتت ليلة كاملة الجينواز تاعي الكيكه بالطبقات في المجمد. شوفوا la glace هنا، شوفوا اني نمسها ما كاين والو. voilà شوفوا درت demi plateau مع ربع بلاطو، يعني مع نص بلاطو، يعني plateau complet الا ربع. الجينواز شوفوا الحواف تاعها كاش راهي واقفة، مازال ما خدمتش. حنلصق البنات بين الطبقات. voilà البنات نديرها بالتساوي. شوفوا هنا راهي كيف كيف، راهي جامدة، نضغط مليح. شوفوا راهي جامدة. voilà دوكا نبدا نفيني فكاش راهي واقفة البنات. دوكا حنزيد لها طبقه اخرى من ال chantilly. voilà شوفوا كي تكون جامدة تمشي لنا facilement. كيكة كبيرة ما كان نخدمو ب la poche. نمشي كامل كريمة الشانتيي حتى نحصل على سطح الماس، الماس. voilà صاحب الكيكه. ما حبهاش. كنت حابة نديرها له بال ganache au chocolat مع هذيك اسمها عجينه السكر، لكن قال لي ديريها لي بكريمه الشونتي. قلت لكم البنات les pièces montées ما ديروهمش بالشونتي فقط. قلت لكم راح لي، ماشي راح لي، كنت ب la pression تاع الطلبيات، انا عن بالي صورت هذيك اللقطة لكن ما صورتش. غبرة الشونتي مع الكريمة السائله، كريمة سائله للحلويات هذيك اللي نطلعوا بها الشونتي. شوفوا البنات، انا نقول لكم كانت بايته في المجمد. voilà، نحاول ن lisser الطبقة الفوقانيه، ودائما يكون عندكم هكا مشافه فيها مسخون، وين تكون فراغات نعمروهم هكذا. ما تخافوش الخدمه، دائما نقول لكم ما تخافوش بأبسط الأشياء. شوفوا راهي كليسة facilement، بأبسط الأشياء نخدموا الكيك هكذا البنات حتى ليسيها ملح. دوكا نزيد نوسي طبقة للجوانب. voilà، spatule صغيرة كيما راكم تشوفوا هكذايا، نليسيها كامل ونحافظ على الحواف. et voilà البنات، شوفوا la pièce تاعي، شوفوا الحواف كاش واقفة، شوفوا كاش طلعت البنات في les côtés من بعد ما ليسيت الحواف. دوك تشوفوا واش حندير يا البنات. الحاشية شوفوا خشينه، نحطها حنديرها لتحت. شوفوا خيروا الحاشية الشابة هذيك الخشينه شوية باش ما تشمخ لكمش مع ال génoise. voilà، ندورها tour le tour. voilà البنات، tour le tour حندير des rosaces. voilà هكذايا. علمتوهم معايا، نكمل. نكمل tour le tour. voilà، مازالني متواصلة. شوفوا هاد la pièce كلات بزاف كريمة الشونتي. voilà حتى نكمل tour le tour. voilà البنات، شوفوا la pièce كيفاش جات. نحطها بجنب هكذايا، مازال ما فينيتش لتحت. نروحوا للقلب، حنديموليه كيما العادة بالسيشوار. شوفوا راهو جامد، كان في المجمد. voilà البنات، شوفوا démoula facilement. شوفوا القلب شحال شباب، شوفوا الطبقات ولا ارواح، شوفوا كيفاش جا واقف. voilà هكذا البنات نغلفو كذلك بنفس الطريقة. نبدا نغلفو. شوفوا قلب صغير انا نغلف فيه كريمة ال chantilly bien sûr، tour le tour حتى نكمل. voilà بنفس الطريقة القلب راني نديرلو في الحاشية غوش كما درنا في la pièce الكبيرة. voilà البنات، شوفوا القلب اللي مونطيتو ونحيتو من ال cerceau، هذا هو ال cerceau تاعو راهو في المجمد. حنعين برك البنات، حنعين وين حنحط القلب تاع الكيكه. voilà شوفوا نحطها هكذا ونعاود نرفد، juste نعينو وين حنحطو القلب تاع الكيكه. عندي البنات هذوما déjà خدمت بهم معكم. voilà حندخل في الكيكه، شوفوا حندخلها هنا في الكيكه. دخلتها البنات حتى لتحتها بصعوبة لانها كانت في المجمد. دوكا نعين البنات. voilà انا نرفدها، نقطع هكذايا، نقطع واحد الخمسة ولا باش نحط القلب بنفس الحجم. البنات انا قطعت les tubes، هذايا tube نرجعو لمكانو. voilà ندخلو مليح لان هكا باش تشوفوا. نزيد الثاني هنا بنفس الطريقة، راهو congelé. Voilà، شوفوا les tubes جاو سوا سوا مع السطح. نزيد الثالث. صدقوني راني نلقى صعوبة parce que راهي جامدة والداخل مكسرات معمره بالجوز. الجوز راهو يمنعني. شوفوا البنات كونوا معايا. Voilà، اني نضغط، شوفوا حتى صبعي كاش ولا نضغط ملاح. البنات شوفوا كيفاش تثبت. اظن 4 كفاية. هادو خدموهم البنات اللي تخدموا كيكات واحد اخرين. شوفوا القلب يعني درت له الحاشية ودرته في المجمد. شوفوا les fleurs البنات حندير هكذايا. Voilà، حندير tour le tour، نحل هذوك les pétales باش يلصقوا في الشونتيي حتى نكمل داير الصاير. شوفوا البنات كاش جا القلب. Voilà، وهنا حندير un nœud خدمته بالحاشيه، حنثبت le nœud هنايا. Et voilà، شوفوا كاش جا القلب تاع la pièce. تقدروا تخدموهم الورود بعجينه السكر ولا voilà. انا صاحب طلبية قال لي ما ديريش عجينه السكر. نروحوا دوكا نحطوا القلب فوق la pièce. نحاول نرفد القلب بهذه الاداة. Voilà، انا دايرين لها porte-pièce. شوفوا البنات بسم الله نرفد السياسة. شوفوا القلب شحال شباب. Voilà، ان شاء الله قلوبكم ديما معمره بالحب وخالية من الحقد والحسد، امين يا رب العالمين. Voilà، نحاول نحط القلب فوق الكيكه، نثبتو فوق السواسوا مع وين حطيت. Voilà، ونجبد. شوفوا كيفاش جا القلب فوق الكيكه. ان شاء الله بدا يبان لكم الديكور. la douille ياسمينه صغيرة البنات. شوفوا واش حنواسي. حنغطي نحكم الكيكه من تحت القلب مع الكيكه باش تجي bien finie حتى نكمل تولوتو. البنات هديه ما جيت 6 اكتوبر حتى بالسيف. شوفوا فيها راجل ومراة. Voilà، او يطلب في يدها. نحي هذاك الطبقة الفوقانيه. البنات ما يعرفوش. شوفوا هديه تنحى، وريت لكم déjà في القلوب تاع الخطوبة. شوفوا باش تقعد تبري بزاف. Voilà، شوفوا ان شاء الله تبان لكم هكذايا. نحطها فوق الكيكه. Voilà، حطيتها فوق الكيكه، نضغط شوية. البنات شوفوا هاد الاحرف تاع les pièces montées حسب اسم الراجل والمراة. بلال كتبت ال B، وسام درت W. ال B نديرو تحت الرجل وال W نديرو تحت المراة. Voilà، وجاتني une idée ندير une bague بيناتهم نفس الطريقة. البنات شوفوا نحي هاد العفسة هديه. Voilà، نحط ال B هنا. Voilà، ونحط W قدامه ونحط وسام هنايا. Voilà، شوفوا البنات، وخاتم bague de fiançailles ولا l'alliance حنحطو هنايا. Voilà، شوفوا البنات les nœuds كذلك حنديرهم في les côtés. Voilà، هنا في 4 جوانب. Fleurs كذلك حنحطهم من هذا ال côté البنات. Voilà، وعندي هاد les tiges كذلك حنديكوري بهم. Voilà، حنديرهم هنا. Voilà، شوفوا البنات كيفاش جا القلب. ان شاء الله يكون عجبكم الديكور بلمستي. عندي كذلك هديه مبروك الخطوبة. البنات هذه مبروك الخطوبة حنبيكيها هنايا voilà. Et voilà البنات، هذا هو الشكل النهائي تاع une pièce montée تاع حفلة خطوبه بلمساتي. Voilà ان شاء الله يكون عجبكم الديكور. اخويا بلال وعدتك قلت لك نفرحك ونحمر لك وجهك، ان شاء الله يعجبك الديكور. Voilà تستاهل هذه الفرحة خويا بلال، وقلت لك دائما دائما شاف ام اسلام دائما في كتافك ان شاء الله يا ربي، ربي يدوم الفرح ان شاء الله. البنات لا عجبتكم هاد الكيكه، كنت معكم خطوة بخطوة كيفاش تمونطي وكيفاش تليسيو، عفوا ديروا like و abonner للقناة وبكم استمر. نحبكم بزاف ان شاء الله، من مؤمن ديما في الفرح ان شاء الله يا ربي. وربي يدوم الفرح ان شاء الله. كل وليه ربي تكون مسطوره ان شاء الله برنس ستر ووليد الحلال ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.